حبابي المشاهدين، السلام عليكم. كي دايرين؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير. درت هذا الفيديو بغيت نقول لكم السبب الغياب ديالي، حيت اختي ماتت الله يرحمها الله يوسع عليها، مازال ما فقت من الصدمة. ولكن كيقول واحد المقال: على كف القدر نمشي ولا ندري شيئا عن المكتوب. حنا ما كنعرفوش المكتوب ديالنا شنو فيه. الحمد لله على كل حال، حنا كاملين كنامنوا بالله بالقدر ديالو. اختي ربي بغاها وداها لعندو، يمكن ديك الموطه احسن من هاد الموطه اللي رانا فيه. الحمد لله على كل حال، الحياة كتستمر، ما عندنا ما نديرو. هذا هو الفيديو ديال اليوم. مشات ليا الكلمات، مشات ليا الهضرة، ما لقيت ما نقول. الحمد لله على كل حال. دعيو مع اختي بالرحمة والمغفرة، الله يوسع عليها ويدخلها للجنة. بسلامه عليكم، الله يحفظكم.